شوفي التحرش هذا وين يكون؟ في الشارع، في الخدمة، في القراية، وين؟ Partout. كاين اللي يديروا ابتزاز، يديروا chantage عند المراة باش يعني في الخدمة كذا. كاين. صرا بزاف. تصرا. انت ما صراتلكش؟ صرات وما درتيش يعني هكذا، يعني حسيتي تدافع على حقك؟ Bon انا ما ماشي صبتيش الوسائل. Bon انايا ماشي تحرش كبير، mais par exemple دير معاك chantage، يقول لك par exemple باش ديري هكذا لازم كذا وكذا. Déjà الحاجة الاولى باش تمشي تخدم يقول لك est-ce que عندك passeport نجمي déplacer. والله غير نقول لك، ولا غير كاين شي رجال ما يحشموا، كاين شي نساء، تلقى في الاغلبية كاين ملاح، كاين من دوني، كاين. علاش دوك نقول لك غير النساء اللي ماشي ملاح ولا الرجال اللي ماشي ملاح؟ كاين. حنا نعرفوا شكون هو السبب الرئيسي، شكون هو اللي صح اللي دار المشكل. السبب ما نقولكش، ما نقدرش نقول لك انا نحكم على واحد ونقول له هو اللي ماشي مليح ولا هي ماشي مليح. اللي كاين، شنو نقول لك، ما نقدرش نعبر لك بلي comme quoi غير النساء ولا غير الرجال. يعني خطا من الجهتين. ايه صح، أن تفهم. والحل في هذا المشكل واش؟ ان شاء الله ربي يهديهم، ان شاء الله. يهدينا ان شاء الله. ان شاء الله يهديهم كامل، كي نساء كي رجال ان شاء الله. امين. Je sais pas السبب وين راه، ما على باليش. فما كاش اللي ما يتبلاش دوكا ولا ما enfin هادي باش يتعداو et tout، genre نقصت شوية هاد العنف هذا، نقص par rapport كنا واحد الوقت اللي صح واحد يلقى وحده برا هكذا يتعدى عليها normal. جزء يعود على المرأة وجزء يعود على الرجل، أنا فهمت، parce que دوكا المرأة في الوقت الحالي راهم يشوفوها جنس يمشي في الطريق، ما يعاملوهاش كإنسان. فهمت، هذا الامر هو اللي خلى التحرش يزيد في هذا بغض النظر، كاين كيما حنا رانا حجاب، الحجاب كلش كاين تحرش، يعني نشوف حجاب و ايه، خاطر انا سمعت قال لك بلي كون نشوفوا زعما امراة محجبة وما jamais يتحرشوا بها، يعني ان لباس المراة غير المحتشم هو السبب. يقول لك كاين هذا التبرج سبب. هو سبب من الاسباب، ماشي يعني ماشي حتى المحجبه في بلادنا يتحرش بها عادي. كاين. كاين. يقول لك التبرج هو سبب التحرش، بصح هذا سبب ماشي وحده، هذا سبب من الاسباب اللي يخلوا الانسان يتحرش بالمرأة. وين تشوفي التحرش؟ يعني في الشارع، في الخدمة، في وين؟ يعني وين يبان اكثر؟ في الشارع. في كل مكان، جولة في الجزائر. الشارع، في القطار، انا في القطار كارثة. القطارات. كارثة في في المطار. الحافلات كارثة. حتى في يعني في النقل مشكل. اماكن مشكل. التعليم. مشكل. التعليم يعني les notes و les modules وكذا لازم كل كاين هذه تاني صح. هذه تاني كاينه. واش تشوفوا الحل تاع التحرش يعني في الجزائر؟ يعني انه لازم نديروا قانون، لازم القيم. القيم، لازم احنا نتشبعوا بالقيم والدين. الدين الاسلامي ما ماهوش عندنا قاعدة سليمة في الدين تاعنا. تاعنا ايه. الدين تاعنا يمنعنا باش الواحد يتحرش بالمرأة. حرام. إيه. شوف هذه كاع الهيمنة، العولمة، هيمنة العولمة، انا نشوف هذو كامل العولمة، هذا تقليد الاختلاط، الأعمال هذا التقليد كان الأعمال يقول لك الغربي. مثلا بلي حتى انه النساء مثلا عادوا يقلدوا المسلسلات التركية واصبحوا أكيد. يقلدوا في اللباس. في اللباس، في التبرج. هذا سبب. هذه كامل في العولمة، العولمة واش دارت؟ احنا دائما ناخذ هذيك، نشوف اللباس، طريقة اللباس، اللباس اللي انا نلبسو فيه هنا نلقاه نلبسو في المسلسلات يلبسوه عادي. مثلا اللباس، surtout اللباس هذا العالم الانجليز، عالم هذه ال croix هذه يلبسوها عادي، يعني شغل ماشي مسلمين. ما هذه كارثة، هذه ثاني تدخل في تقاليدنا، ديننا يروح التحرش. ايه مش تقاليد، مانيش نقول لكم لبسوا جلابه ولا لبسوا القندوره ولا داكشي يقولوا لها هكا، بصح كاين كيفاش نقولوا، كاين شغل ضبط، ماشي كل حاجة ندوها، ندو اللي يفيدنا حنايا، انا ندو غير في القشور، ماكش كاع اللب، ندو غير في القشور، في المظاهر فقط. ما انا شفت المجتمع راح يزيد غير يتدهور. كيفاش نقيموا؟ اسمح لي، première des choses اللبسه هذه اللي لابسينها كاع. انا واحد من الناس، انا ما نكون مزوج عندي ما شاء الله في الدار، راك فاهم، نشوف وحده متبرجة هكذاك وخارجه حجاب والسروال فيزو من تحتها متبرجة، نهضر معاك بصح تجوزها خويا، راك فاهم، ماشي ناكريسيها بصح نتبلاها نطمع فيها خويا، كان جات مسطوره ما نزلناش ليها انايا، لا لا c'est vrai ou pas. كاين بعض الناس يقول حتى هما المستورات متحجبات، وكاين ما خلينا من كاين مسطوره، وحده مسطوره والله واحد ما يتبلاها، واحد ما يشوف فيها، وهذيك بنت فاميليا والله ما يشوفوا فيها، هذيك الطفلة العاقلة مسطوره كذا ما يشوفوش فيها، علاش؟ parce que مسطوره ماشي باين والو، بصح كي تجوز عليك وحده بالحجاب تركي. تركيش، يشوفوا المسلسلات. كيما انا مقبله واحد دخل البوتيكا، واش قالت له؟ قالت له جيب لي، انا حابة هذاك التريكو اللي لابسته هذيك l'actrice هكذا. والله العظيم غير هذه عندها يا ربي même pas 2 heures. يتبعوا المسلسلات هذوما تاع les Turcs، بدا هبلوهم يا خويا. تحبوا ما كاينش les agressions؟ حنا عرب مسلمين، بلاد مسلمه، ما يلبسوش هاد كاين اللبسة. بعض الناس.